السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الإليستراتور، وهذا الدرس يتعلق بالكرياسيون دان فلاير. هذا لو فلاير هو اللي تنشوفوا الشكل ديالو على هذا الديزاين. دونك أولا هذا هو لو بلان دو ترافاي اللي وجدت أنايا. غادي نحاولوا نقول لكم شنو هما المعطيات أو لي دوني افيك ليكيل جي بريباري هاد لو فلاير. اولا نمشيو نتيقنوا من لا طاي ديال هاد لو فلاير ديالي باش نعرف لي ميزور اللي درت في لو موديل ديالي. دونك تنكليك على لوتي بلان دو ترافاي، ومن تنكليك على لوتي بلان دو ترافاي تعطيني لا لارجور اي لا هوتور. هاي هما عندي هنايا largeur c'est 15 cm ou la hauteur c'est 21 cm. donc voilà انا تيقنت دابا من لاطاي ديالو. ثانيا غادي نمشي نتيقن باللي مود كولوريمتريك باش انا خدام، باسكو هذا ستان فلاير كي ديستيني لامبرسيون. غادي نمشي نتيقن من لي مود كولوريمتريك. الوغ فين تمشي نلقى لي مود كولوريمتريك؟ تمشي للمنيو فيشيي مود كولوريمتريك. فوالا هنايا هي اللي مكرشي هنايا سي ام جين، لان هاد لو دوكيمون غادي يمشي لامبرسيون. خصني نخدمو في هاد لو مود هذا اللي هو سيون الماجونتا لو جون اي لو نوار. اوكي. ثالثا غادي نمشي نتاكد من لا ريزوليسيون فاش انا خدام. دونك حيت لا ريزوليسيون حتى هي مهمه بزاف، خصها تكون الفي بالنسبه لامبرسيون. فين كاينه عندي لا ريزوليسيون دون إليستراتور تنمشي لو منيو افي paramètres des effets de pixelisation du document. والوغ هنايا تنتيقن بان لا ريزوليسيون اللي انا خدام فيها اللي هي صالحه لامبرسيون تكون تري زيلفي. الوغ 300 بيكسل بار بوس هي لا ريزوليسيون اللي تنخدم بها بور لامبرسيون. ولا كان بور ان ترافاي ديستيني لافيشاج في السيت ويب تنخدمو افيك لا ريزوليسيون 72 بيكسل بار بوس. المساله الثانيه اللي خصني نفيريفي في لو دوكيمون ديالي هو لو فون بيردو. لنفرض ما كانش عندي لو فون بيردو، تنمشي نفيريفي واش كاين باش نمشي نزيد هذاك لو فون بيردو. تنمشي لو منيو فيشيي فورمات دوكيمون وتنزيد هنايا لو فون بيردو. انا هنا درت 0.3 سنتيمتر. كاين بعض لي زامبريمور اللي تيطلبوا 0.5 سنتيمتر، دونك سولون لو بوزوان ديال لامبريمور. مي لا ماجوريتي دو طون تنديرو 0.3 سنتيمتر. Je valide. Donc le plan de travail ديالي هو هذا. انا je vais ajouter un deuxième plan de travail اللي غادي نابليكو فيه هاد لو فلاير هذا ديالنا. داكوغ. غنكليك على اوتي بلان دو ترافاي وتمشي لهنا تندير نوفو بلان دو ترافاي. نورمالمون لي ميزور اللي عندي بغيت نكري ان اوتر بلان دو ترافاي ولا فير لا موديفيكاسيون ديال هاد لو بلان، تنكليك على لي ميزور اللي عندي هنايا. الوغ انا je vais dupliquer هذا وكري ان اوتر بلان دو ترافاي افيك لي ميم ميزور اللي عندي انا هنايا في الموديل ديالي. دونك جو كليك على هذه تنخرج لهنايا. تنحاول نخلي ان اسباسمون بيني وبين لو موديل ديالي بحال الشكل هكا. فوالا. دونك لا بروميير دي شوز اللي غادي نبدا بها هو لو ديغرادي دو كولور. دونك هنايا نمشي ناخذ ان ريكتانغل. لي فورم اللي عندي هنايا هما باش يمكن لي نخدم. يمكن لي نخرج هاد لي فورم كاملين. جو كليك على هاد لو بوتي تريونغل. داكوغ. هنا تنحاول نبسط في الشرح ديالي حتى بالنسبه اللي هما ديبيتون سور إليستراتور يمكن لهم يتبعوا معايا لا فورماسيون، لان هنا تنحاول نبين ونوضح لوتي من انا خديته. الوغ هنا عندي بليزيور فورم. نمشي ناخذ لو ريكتانغل. فوالا. ونمشي نطراسي لو ريكتانغل ديالي من لو فون بيردو. فوالا. هو اصلا عطاني لو ديغرادي دو كولور. انا نحاول نحيدو et on verra comment préparer le dégradé de couleur. نسدو هادي وندير dégradé de couleur اللي كاين par défaut dans la palette nuancier اللي هو هذا. داكور. تعطيني هاد لي كولور. الوغ لي بيزوان دو كولور ديالي هنايا. دونك هنايا لو ريكتانغل ديالي هو هذا وتندير لو فون اون بروميي بلان وتمشي ندير هنايا على لو نوار. جو في دوبل كليك وتنحاول نعزل هاد لا كولوراسيون فيرت بحال هاد الشكل هكا. داكوغ. تنعاود نمشي لو بلون تندير دوبل كليك وتيدخلني في لا باليت نيونسيي وتنعزل هاد لا كولوراسيون ديالي بحال الشكل هذا. الوغ بالنسبه لي تيب دو ديغرادي اللي عندي هنايا كاين غاديال وكاين
linéaire. D'accord? Si par exemple انا بغيت ajouter une couleur à l'intérieur ديال هاد les formes ديالي تنمشي وتندير هنايا تعطيني واحد لا flèche blanche avec le signe plus et je peux ajouter une autre couleur هنايا ندير par exemple le rouge voilà وتلقى la coloration جاتني في قلب le dégradé ديالي بطبيعة الحال لا درت linéaire هي هادي ولا درت غاديال تعطيه لي على شكل موضوع circulaire دونك غندير linéaire. الوغ بالنسبه لو سونس ديالو يمكن لي نشونجي لونغ ديالو هنايا ولا هنايا هادي تتعطيني انفيرسي لو ديغرادي دو كولور بحال هاد الشكل هكذا يمكن لي انفيرسي لي كولور تولي لو فيغ هنا ولو فيغ كلير هنايا وهكذا تعاودوا تقلبوا في هاد الشكل هكذا او بيان تمشي للوتي ديغرادي اللي عنده علاقه مع لا باليت ديغرادي اللي هي هادي فوالا وناخذ لوتي ديغرادي تعطيني واحد لو بغا اللي يمكن لي نشونجي به. الوغ انا بغيت لو ديغرادي يبدا من الفوق فيغ لو با ونكليكي على شيفت باش يعطيني لين دغوات بحال هكذا. سي باغ اكزومبل هاد لو روج انا ما بقيتش بغيتو تنشدو تنجليسيه فيغ لو با او بيان تنكليكي على هاد لا بوبيل هنايا دونك جو لو غليس فيغ لو با كوم سا اوكي. الوغ بالنسبه لا كولوراسيون ديالي سوا ندير ان كليكي غليسي بهاد الشكل هكذا ولا بديت من التحت غادي يبدا ليا لا كولوراسيون كلير من التحت ولا فيغ فونسي من الفوق بحال هكذا داكوغ. انا جو في غاردي هاد لا كولوراسيون ديالي بحال الشكل هكذا فوالا دونك لا باليت ديغادي نردوها لبلايصتها كوم سا تعطينا واحد لو كادر بلو باش يمكن لي نكولي لا باليت ديالي في هاد كلوندروا اوكي. الوغ هنايا غنمشي نامبورتي هاد ليماج ندير لو دوسي ها هو الي لا صغرو بحال هكذا ونجليسي هاد ليماج ديالي او دوسو ديال لو بلان دو طرافاي ديالي بحال هكا هكذا اي وهاد ليماج غنحاول ندير بها كوم ان بوتي ديزاين اون اغيير بلان بحال هادشكل هكذا دونك انا لاحظتيو ما استعملتش شيفت. الوغ هنايا بغيت ليماج نديرها كوم ان ديكور اون اغيير بلان. اولا بوغ اونلوفي هاد لي دو دياغونال تنكليك على انكوربوري باش كوم سا ليماج تتولي الى ابارتيان لو فيشي داكوغ. وباش نتيقن بان ليماج ديالي الي بيان او سونتر تنمشيو للباليت هنايا لا باليت الينيومون خصني نمشي افيشيها ندير كونترول شيفت اف 9 فوالا ونمشي نفتح لا باليت الينيومون ديالي هي هادي ونافيشي لي زوبسيون وهنايا تندير اليني سور لو بلان دو طرافاي دونك من نمشي نسيليكسيونيها بحال هكذا باغ اكزومبل كنت ندير هكذا في هاد البوزيسيون واليني سور لو بلان دو طرافاي فوالا غنمشي نكليكي على هادي elle est bien centrée هكذا فيرتيكالمون وهكذا اوسي باش تجيني في لو سونتر ديال لو بلان دو طرافاي. الوغ لا بروميير دي شوز اللي غادي ندير ليها اولا نسدو هادو ولا نحاول نحتفظ بهم عندي هنايا ها هو تيعطيني لو كادر بلو ونكليك على لي دو بوتي تريونغل كوم سا باش يتجمعوا ونحاول نجمعهم باش يبقاوش واخدين ليا من ليسباس. انا هادي هي لا باليت ترانسفورماسيون باليت الينيومون اي باليت بات فايندر اللي احتاجينا نخدمو بهم اوكي. برومييرمون غنمشي نبيسي لوباسيتي لهاد ليماج ديالي دونك غنجي لهنايا وندير نبيسي لوباسيتي تاع 50 او بيان 40 بحال هكا هكذا. مي بقاو لي هاد لي كونتور ديالها في الجناب شنو غادي ندير ليهم غنسيليكسيونيها وغنمشي لو منيو افي وهنايا سبيسيال كونتور بروغريسيف فوالا وندير ابيرسو ونحاول نوغمونطي في لو غيون ولاحظوا معايا le contour de l'image il disparaît comme ça selon le nombre ou la valeur اللي غادي ندير le rayon ديالي. انا je vais augmenter ça pour faire disparaître complètement هذاك le contour اللي كاين في الجناب comme ça تبان comme si l'image elle est fusionnée dans le fond. Et je valide avec OK. Voilà. Je suis satisfait من هاد لو ديكور ديالي نحتفظ بها بحال هكذا. Et après je vais fixer هاد les éléments ديالي كلهم voilà je vais sélectionner le tout pour les fixer تندير كونترول 2 باش كوم سا ما تديبلاصا حتى شي حاجه من لي زيليمون ديالي اوكي. دونك نحاول ندير هاد لي دو سيركل هاد لو سيركل هكذا ونحاول نقسمو سور 2 باش ندير لي دو كولور
الوغ هنايا غادي نجي وناخد لو سيركل ديالي اللي هو اوتي اليبس ونطراسي لو سيركل ونكليك على شيفت باش يعطيني ان سيركل بارفي ولا بار ديسباس بور ديبلاسي مون سيركل. فوالا بحال شكل هكذا لا بار ديسباس باش نديبلاسي لا فورم بور لاجوستي في الموديل ديالي. داكوغ دونك هنايا ها هو لو موديل ديالنا ندير لي كولور بار ديفو باغ اكزومبل هنايا ونحاول نحيد لو فون باش نشوف نتراسي على حسب هذاك لو موديل ديالي لان كاين واحد لا بارتي على الانتيريور كي هي فيد. الوغ نمشي ناخد لو ريكتونغل هنايا ونتراسي لو ريكتونغل من هاد لا فورم ديالي بحال هكا. فوالا دونك نسيليكسيونيهم بجوج ندير لي كولور تاهي فيها باغ ديفو ونسيليكسيوني السيركل ديالي ونديبلاسيهم في قلب لو موديل ديالي بحال هكذا. داكوغ ونحاول هنايا نعطيهم بجوج هادو نفيكسي هذا كونترول 2 ونسيليكسيونيهم بجوج ونعطيهم لي كولور باغ ديفو بجوج كوم سا. الوغ باش نسوبريمي هنايا هاد لو تراسي ديالي دو لانتيريور تنستعمل لا باليت بات فايندر. الوغ غادي نسيليكسيونيهم بجوج بحال هكذا وندير كونترول شيفت اف 9 فوالا وقلنا هادي نعاود نردوها لنفس لونطخوا باسكو توتالور راني درت غينيسياليزي لو بلان اولا ليسباس دو طرافاي ديالي ونمشي للبات فايندر هنايا و جو في كليكي سور سوستراكسيون جو في سوسترير بحال دابا هذا نعطي اون اوت كولوراسيون بحال هكذا نعطي اون اوت كولوراسيون بلون اخر وهذا هو لو ريكتونغل ديالي اللي غنقطع به هذاك لو سيركل وهذا هو لو سيركل. الوغ كونترول زد ونسيليكسيونيهم بجوج ونمشي نكليك على هادي وندير سوستراكسيون هادي فوالا. ابري ندير بوطون دروا ديسوسيي باش تولي كل فورم بوحديتها هادي بوحديها وهادي بوحديها. الوغ كونترول زد كونترول زد اوكي. الوغ بالنسبه لو ديغرادي دو كولور اللي غادي ندير في هذا غادي نمشي لا باليت ديغرادي ونكليكي على نوار اي بلون ندير ديغرادي دو كولور باغ ديفو وندير دوبل كليك على هذا وندير هاد لو بلو سيال بحال هكذا ومن بعد ناخد لو تيب دو ديغرادي راديال وناخد لوتي ديغرادي ونحاول نكومونسي من لو سونتر فيغ لو هو كوم سا بحال هادشكل هكا تعطيني كوم سي لو سيال دون هو ولا تيغ دون با. دونك نجي لهنايا ونكليكي على هادي وندير دوبل كليك ونجيب لا كولوراسيون فيرت بحال هادي ومن بعد ناخد لوتي ديغرادي بوغ شونجي لو سونس بحال هادشكل هكذا وشيفت فوالا. الوغ اون فوا جي تيرميني هاد لي زيليمون ديالي يمكن لي نزيد ليهم واحد ليور اكسترن. فين كاين عندي ليور اكسترن غنمشي لو منو افي سبيسيال ليور اكسترن وهنايا تنحاول ندير لا كولوراسيون ديال ليور اكسترن افيك لو بلون بحال هكذا ومن بعد ندير ابيرسو وتعطيني واحد لا ليور نزيد في لاتينياسيون فوالا فوالا بحال هاد ليكليراج vers l'extérieur ندير 0.5 et je valide. شوفوا هنايا في لي مود اللي عطاتني الا درت نورمال شنو تعطيني دونك نخليوها سوبربوزيسيون دونك هي اللي عطات هنا مزيان فوالا et je valide. داكوغ دابا نحاولوا نكريو هاد لا فلور اللي عندي هنايا غنمشي ندير كونترول 2 وناخد هنايا ندير هنا لي كولور غادي نشونجيهم بار سويت ناخد لوتي ايطوال ونطراسي ليطوال كوم سا وغنمشي نزيد في لي كوت ديالها غندير لا فلاش ديريكسيوني فيغ لو هو تزيد في لي كوت بحال هكا داكو ندير شيفت باش تعطيني لا فورم ديالها في لو سونتر فوالا بحال هكا وندير فيها هاد لو تيب دو ديغرادي
اللي قلنا هاد لو فيغ، ولكن نديرو افيك لورانج كلير. هنايا ندير لو فون ديالي دوبل كليك وندير هاد لورانج بحال هكذا ونديرو راديال من لو سونتر ديال الموديل ديالنا. يمكن لي انفيرسي لي كولور، بغيت انا هذاك لورانج يجيني في لو سونتر بحال هكا. اوكي الوغ كومون بريباري هاد لا فلور؟ غنمشي نحيد ليها لو كونتور، با دو كونتور، غنمشي ندير لو منو افي distorsion transformation contraction et dilatation. On dit aperçu. وهنايا غنطلع la flèche directionnée vers le haut comme ça. Voilà, تعطيني لا فلور ديالي بحال الشكل هكذا. et je valide. نحاول نحبسها هنا في 85 et je valide. Alors si par exemple انا بغيت ندوبليكيها en même temps ندير ليها لا روتاسيون، غادي نمشي ناخذ لوتي روتاسيون. انا راه تعطيني كاين لوتي روتاسيون ولوتي ميغوار. حنا ناخذ لوتي روتاسيون تعطيني لو بيفو هنايا. غنكليكي على لو بيفو ديالي هنايا ونخرج فيغ ليكستيريور وندير الت، تعطيني دو فليش كوم كوا il va dupliquer l'objet و en même temps تيدير ليا لا روتاسيون. فوالا وهنايا غنشونجي هاد لا كولوراسيون ديالي بلو موف، ندير هاد لو موف ديالي هنايا في لو بلون بحال هادشكل هكذا، تعطيني بحال هاد لو بوتي ديزاين ديالي. ومن بعد ناخدو هاد لو بوتي سيركل هنايا، ناخد فورما إليبس ونطراسي لو سيركل ديالي بلو سونتر و شيفت. فوالا ونكليكي على واحد لو تيب دو ديغادي اللي موجود عندي هنايا دون لا باليت نونسي وهذا، وناخد لوتي ديغادي بور شونجي هنايا لومبلاسمون ديال هذاك الديغادي اللي كاين تما. فوالا اي جو فاليد. اوكي دونك بالنسبه هذه غادي نحاول نسدها. هاد لو مو ديال ار راه كاينه في قلب منه اون ايماج، غنحاولوا هذيك ليماج اللي هي على شكل فلور غادي نمشي نكتبها بعدا. اولا جو في فيكسي سا كونترول 2 ونمشي ناخذ نكتبو هذاك لو مو ار. فوالا ونحاول نكبرو هنايا في هاد لوندغوا. فوالا بحال هادشكل هكذا. دونك درنا بولد ايطاليك معياد برو. فوالا نمشي نابورتي ديك ليماج ديالي، جو في لا غليسي كوم سا وندير لها انكوربوري ونجيب ليماج، ولكن باش ندير لو ماسك ديكريتاج خصني ندير لو تكست au dessus ديال ليماج اون بروميي بلان ديسبوزيسيون. دونك نسيليكسيوني لو تكست نمشي ندير بوطون دروا ديسبوزيسيون بروميي بلان ونجيب ليماج تحت من لو تكست ومن بعد نسيليكسيونيهم بجوج بهاد الطريقه هكذا وندير لو بوطون دروا كريي ان ماسك ديكريتاج اللي هو لو راكورسي ديالو. الا مشيت اوبجي ماسك ديكريتاج كريي لو راكورسي ديالو سي كونترول 7. فوالا ومن بعد نمشي نزيد ليها لو كونتور. الوغ لو كونتور اللي غندير هنايا غادي ندير لو كونتور اون بروميي بلان ونمشي نزيد ليها لا كولوراسيون فيرت بحال هكذا. دونك ونزيد في لا طاي في لا باليت كونتور بحال هكذا. الي بيان داكوغ. يمكن ليا هذاك لو كونتور ديالي نضويه ندير بشي كولور ضاويه شويه كوم سا ونزيد في الكونتور ديالو. اوكي دونك ونحاول بغيت نزيد نكبرها شويه ماشي مشكل هكذا. فوالا فوالا ونهبطها شويه فيغ لو با. الوغ هنا بالنسبه هاد لو مو اورغانيز لا جورني دي زار غادي ندير كل وحده بوحدها في زون دو تكست ديالها. غنمشيو نكتبو ديك لا داكوغ ونجيبها هكذا كبيره شويه في هاد لا بارتي وندوبليكي هاد لا زون دو تكست وندير جورني لا جورني كوم سا. كليا عندي بهم الأهمية هما اللي تنديرهم كبار وواضحين داكوغ.
غادي نديرها افيك لو بلون في لو بروميي بلون نديرو في لو بلون بحال هكذا. لا جورني هنايا دي فوالا. الوغ هاد لو تكست كاين فيه واحد ديغرادي دو كولور. الوغ باش نابليكي فيهم لو ديغرادي هنايا نورمالمون لو ديغرادي دو كولور اللي عندي هنايا هو هذاك لو فيغ اللي عندي في لاغيير بلون. الوغ باش نابليكي فيهم لو ديغرادي جيت لهنا درت كونترول 2 كليكيت هاد الموديل ديالي. الوغ هنايا لا سيليكسيونيت هادي ودرت ديغرادي دو كولور تعطيني ما تعطينيش لو ديغرادي. الوغ باش يمكن لي ندير لو ديغرادي دو كولور دون لو تكست تكون عندي كلمه بحال هكذا دونك تنمشي تنفيكتوريزي لو تكست تنكليكي افيك لو بوطون دروا فيكتوريزي لو تكست عاد يمكن لي نابليكي فيه لو ديغرادي وناخد لوتي ديغرادي ونشونجي لو سونس بحال هادشكل هكا. اوكي ومن بعد لا ميم شوز بالنسبه لهادو داكوغ. هذا هو جلي فيكتوريزي مي هذا غادي نديرو بلا دوزيام ميثود ما غاديش نفيكتوريزي لو تكست مي غادي نخدمو افيك لا باليت اسبي باسكو لان لما تنفيكتوريزي لو تكست ميمكن لياش نعاود نكتب فيه حتى شي كلمه باسكو لا كوم اون فورم. دونك هنايا باش يمكن ليا نزيد لي ديغرادي دو كولور في واحد لو تكست تنستعمل لا باليت اسبي. دونك برومييرمون نمشي نحيد ليه لو فون بحال هكذا با دو فون وغنمشي لباليت اسبي وغندير هنايا اجوتي ان نوفو فون. اون فوا تنكليك على اجوتي ان نوفو فون تيعطيني ندير ديغرادي دو كولور ديالي وتيمكن لي نشونجي لو ديغرادي دو كولور في لو سونس ديالو كوم سا هكذا. و اوسي تيمكن ليا لا بغيت نزيد شي حرف ولا نسيت شي حرف في قلب هذاك لو تكست ديالي دونك نزيد اي حاجه بغيت نزيدها و افيك لو ديغرادي. باغ كونطخ ديك لا هذيك جلي فيكتوريزي ما يمكن لي نزيد فيها حتى حاجه. داكوغ دونك هذه هي لا دوزيام ميثود جو في لابليكي مع هاد لو مو ديال دي. دونك شنو قلنا تنحيد ليها لو فون لان الا خليت لو فون يقدر يبقى يبان ليا هاد لو فون نوار ديال لا كولور ديال لو تكست. الوغ تنحيد ليها لو فون وتنمشي اجوتي ليها لو فون باغ لا باليت اسبي اجوتي ان نوفو فون عاد تنكليكي في ديغرادي دو كولور تناخد هنايا لا بيبيت بو بيكي هاد لا كولور اللي عندي تعطيني في الموديل عاد ناخد لوتي ديغرادي ونمشي نشونجي لو سونس ديال ديغرادي دو كولور ديالي بحال هكذا. الوغ بالنسبه هنايا هاد الكلمات دونك فيهم لو كونتور بلون. الوغ نسيليكسيونيهم بشيفت دونك هنايا هادي نديرها لو كونتور بلون ها هو لا طاي ديالو نخلي 1 وهنا لو تكست ديالي حتى هو ندير ليه لو كونتور بلون ونجي لهنايا حتى هو نزيد ليه لو كونتور بلون ونخليوه في لا طاي ديال لو كونتور 1. اوكي الوغ بالنسبه لهاد لو مو ايكول تكنيك دي سيونس دانفورماتيك ابليكي غادي نحاول نكتبها رابيدمون هنايا افيك ماجيسكول نصغر شويه من لا طاي ديال لو تكست ديالي ندير 36 باغ اكزومبل وهاد لا باليت اسبي ردوها هنا لوندروا ديالها ونكتبو افيك ماجيسكول ايكول دونك تكنيك. الوغ هنايا لو مو ديالي ها هو كتبتو وغنمشي نديرو بلا كولوراسيون في لو بلون اي با دو كونتور. داكوغ الوغ هنايا و ليسباسمون اونتر لي لين تيبان لي كبير نمشي ندير كونترول تي. الوغ ندير كونترول تي بور افيشي لا باليت كاركتير ونجيبها عندي هنايا فوالا. وهنايا لانترلينياج تيبان لي كبير بزاف من ليسباسمون فوالا بحال هادشكل هكذا. وهنايا لا لاحظتو معايا هادي مخدومه افيك لوبسيون 3 دي دونك نجيب
لو تكست ديالي بحال هكذا ونصغرو افيك شيفت بحال هكذا. اوكي، ومن بعد غادي نمشي نعطيه ليفي 3 دي. نحاول نخلي الموديل ديالي هكذا هنا في هاد الكوطي، ونمشي نديرو افي 3 دي اكستريزيون بيزوتاج. داكوغ، وهنايا ندير ابيرسو. فوالا، ها هي افيك لوبسيون 3 دي. غنقص ليها من لا بروفوندور ونحاول ندير لا روتاسيون ديال هاد لو كوب ديالي بحال هكا هكذا. الوغ يمكن ليا هنايا نجيبها افون باش نقادها، ومن بعد نبدا ندورها بشويه من هاد لي كوطي هادو باش يبان لي ديك ليفي ديال 3 دي في الجناب ديالها. فوالا، كلي نطلع شويه من هنايا. سي بون، جو سوي ساتيسفي من الموديل ديالي. جو فاليد افيك اوكي، ونخليها بحال هاداك الشكل هذا. اوكي، الوغ بالنسبه لهنايا 5 اديسيون هادي، غنجي لهنا غناخد لوتي تكست غادي نكتبو باغ اكزومبل 5. فوالا، الوغ 5 ونكبرها افيك شيفت بحال هكذا، ونزيدو حداها 5 بحال هكذا. بطبيعة الحال هادي انا نعطيها هاد لا كولوراسيون فيرت في لو فون، ولا سي باغ اكزومبل هذاك لو فيغ اللي درت انايا، شوف هذا الي بيان، لا بغيت نزيد نفونسي في لا كولوراسيون ديال هذاك لو فيغ، يمكن لي نمشي لا باليت كولور هنايا، يمكن لي ناجوتي نرد هذاك لو فيغ بلو سومبر، ونمشي لا باليت كونتور هنايا، هو لو كونتور ديالي، وندير لو بلون ونزيدلو في لا طاي، نديرو 2. وهنايا هادي نديرها افيك لو بلون تو كور. فوالا، نحاول نجيب عندي في هاد الموديل اكوتي هنايا، ونجيب هادي هنايا، نصغرها شوية على حسب الموديل ديالي. دونك نتوما لاحظتيو كيفاش تنحط لي زيليمون ديالي. دونك لو مونتاج ديال واحد لو فلاير ديال ديزاين يمكن ليا نوجدو غير بهاد الشكل هكذا، افيك دي فورم، افيك دي ديغرادي دو كولور. داكوغ، الوغ بالنسبه لادريس التليفون ما غاديش نكتبها، مي غنوريكم شنو درت في لو فون. خديت هذيك لا ميم ايماج اللي كاينه في قلب هادي، دونك فوالا جو في كليسي هاد ليماج ديالي بحال هكذا، وجبتها عندي لهنايا. داكوغ، وهنا غندير لها انكوربوري، وغنمشي نبسي ليها لوباسيتي ديالها حتى ل 30 بحال هكذا ولا 50، ونمشي ندير ليها حتى هي لا ميم شوز افي سبيسيال كونتور بروغريسيف بحال هكا هكذا. فوالا، ونقص من الكونتور بروغريسيف ندير غير 1. فوالا، فوالا بحال الشكل هكذا. ومن بعد نجيب جو فاليد، نقدر نقص مازال كثر الا بغيت ليماج تزيد تبان 0.5 جو فاليد. وبالنسبه هنا الا بغيت نقص ليها نمشي ندير 40 لوباسيتي ديالها. ابخي لو تكست ديالي اللي هو عباره عن لي كوردوني، الوغ كونترول اكس كونترول في، ونجيبها عندي هنايا بحال الشكل هكذا في لو سونتر. لا بغيت نتيقن منها بانها في لو سونتر كيف قلنا جو في بحال دابا الا كانت عندي هنايا وبغيت تجيني في لو سونتر ديال لو بلان دو طرافاي، تنمشي لباليت الينيومون وتندير افيشي لي زوبسيون، تنتيقن بانني كوشي
aligné sur le plan de travail. وعاد نكليكي على هادي. فوالا تجيني في لو سونتر ديال لو موديل ونحاول ايفيتي هاد لو تري نوار لان هنا فين يكون لو ديكوباج à l'intérieur. وهاد لو لوغو هادي حتى هي لا ميم شوز بلا ما نكتبها نحاول نجيب هادي هنا و لو لوغو باردون هادو باسكو غنسيليكسيونيهم ندير كونترول زد الوغ كونترول سي كونترول في غادي نجيبها عندي هنايا وهذه حتى هي كونترول سي كونترول في ونجيبها عندي هنايا تقريبا سي لا ميم اوبيراسيون اللي درت مع هاد غادي نكتبو لو تكست وندير ليه لو فون بهاد لا كولور اي لو كونتور تندير لو كونتور اون بروميي بلون وتمشي نعطي لا كولوراسيون في لو بلون الا كانت هذاك لو كونتور كبير بزاف تنمشي لباليت كونتور وتندير غير 0.75 ولا 0.5 وهذاك كذلك ندير غير 0.75 اوكي. هذاك لو لوغو اللي انا درتو على شكل بحال الشكل ديال واحد ليطوال اللي جايه وهناك بحال الكره الارضيه مقطوعه لا بارتي كتبت عليها لاغ. كومون جو لي بريباري الوغ غنمشيو هنايا الفونيتر بيبليوتيك سامبول وكاين واحد لي بحال نقولوا لا بيبليوتيك ديال إليستراتور غنكليك على لوغو وتعطيني هاد لا فورم هادي فوالا غنزدو هادي ونكبر هادي بحال الشكل هكذا وهادي سي ان اليمون كي ابارتيان لا بيبليوتيك دونك انا شنو غادي ندير غنحاول rompre le lien بين هاد لا فورم و لا بيبليوتيك rompre le lien je clique sur rompre le lien pour couper le lien entre la bibliothèque et le plan de travail. Voilà, on dit là bouton droit dissocier. On a يمكن ليا supprimer les éléments اللي ما بغيتهمش غناخد لا فلاش نوار supprimer هذا وهذا حتى هو نسوبريميه وهاد لا بارتي الفوقانيين حتى هما دونك انا نحاول نستعمل لا فلاش بلونش باسكو لان ديجا اسوسيي نشوف نحاول نديسوسيهم فوالا نسوبريمي هادو لا ميم شوز هنايا نسوبريمي هادو نخلي الشكل اللي بغيت انا نخليه فوالا هادو وهادي فوالا فوالا اي غادي نمشيو نكتبو لو مو ار داكوغ و لا بوليس اللي غادي نستعمل هنايا نكبر هادي شويه بحال هكذا وندير بوطون دروا ونمشيو للبوليس ونديرو هاد بروج سكريبت هادي فوالا ونكبرها فوالا بحال الشكل هكذا دونك هذا حتى هو بغيتو يكون في لو كونتور ديالو في لو بلون داكوغ وهادي بغيت لو فون ديالها يكون في لو بلون ها هو ندير لو بلون عندي هنايا اي لو كونتور ديالها يكون فواحد لو فير فونسي اللي هو هذا بحال هكذا ونسيليكسيوني كلشي وندير ليهم كونترول جي فوالا ونجيب هاد الموديل ديالي هاد الكوتي ونصغر افيك شيفت نحاول نخرجو من لابارتي ديال فوالا دونك هادي يمكن ليا نديبلاسيها شويه لهاد الكوتي هاد السانكيام تاني نجيبها حداها اي هاد لي زيليمون ديالي باش نخلي شويه لومبلاسمون اللوغو ديالنا راه بغيت نحطو في هاد لوندروا فوالا ونكبرو شويه افيك شيفت فوالا حنا كملنا لو موديل ديالنا لاحظتيو جيسبر بيان الامور ديال الشرح ديالي تكون واضحه ومفهومه دونك وتنتمنى انكم تكونوا باغمي لي زابوني ديالي ولا كان شي تساؤل تصيفطوه ليا في صندوق الوصف وجيبغي بيان تكليكيو على لو بوتي لايك ولا كان شي كومونتير صيفطوه ليا في صندوق الوصف
دونك تنشكركم وتنتمنى نكون وصلت لكم المعلومات بطريقة سهلة ومفهومة. دونك تبارك الله عليكم وإلى الدرس القادم إن شاء الله.